ندخلوش الامور تاعكم. حنا كخبراء نغدو نشوفوا النتيجة، الملف شكون اللي داره شكون اللي صدره ما يهمناش. حنا اللي يهمنا تعطونا نتيجة ويكون عندنا واحد محقق ولا يكون يعرف technique bancaire، خاطر هذا الشيء راه وقع. يجي خبير بالعباس ولا مهرم ويجي ما يلقاش اللي قام بالعملية هذه. مع من يتعامل؟ un juriste، ما نقولوش حنا مع من juriste، لا، un juriste عنده دور كبير، بصح حنا كخبراء في الميدان المحاسبة ولا les techniques bancaires نحتاجوا الشخص المعني بالعملية. وشكرا.